السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في حلقة جديدة مع فورماسيون اوتوكاد فيرسيون 2019. بون بعد ما تعرفنا على الاوتوكاد وشفنا الانترفاس تاعو نروحو نبداو لي ديسان. بور ديسيني نخدمو في لونغلي ديبي هنا في الجروب هذا اسمه جروب ديسان. دونك هاد الجروب بور ديسيني كي نجي انايا نكليكي عليه بالكليك غوش تاع لاسوري تاعي كوم سا تشوف بلي لاسوري تاعي افيشات لي ميساج. هذا ميساج مكاش كاين ديجا كي ندير ايشاب تشوف بلي مكاش هذاك الميساج دوريجين. دونك كي نعاود نكليكي على لين هنا يخرج لي عدسه جديده في لا لين دو كوموند. عندنا واحد لو مو اسمها لين ومن بعد عندنا اونغرا راهي فونسي ومن بعد عندنا سبيسيفي لو بروميي بوين. بون لين سي كوا وهاد الكتيبه سي كوا. لا لين سي ان كوموند. دونك انا كون نكتبها هنا نجي نكتب لين نكتبها اون فرونسي لاين اون انجلي لين راك تشوف بلي خرجت لي هاد لا كوموند. هاد لا كوموند سي اكزاكتومون هادي. دونك هادوما سو سون دي كوموند. بون واش يقول لي هنايا؟ يقول لي سبيسيفي لو بروميي بوين. بروميي بوين واش يقصد بهادي؟ سبيسيفي بروميي بوين سي كي تشوف هنايا واش كاين هادي سي اكس وهادي سي الايكغيك تاعي. هذا سي في المعلم تاعنا المتعامد المتجانس هذا اورتوغونال اكس ايكغيك. بون كي يقول لي سبيسيفي ان بروميي بوين تشوف بلي كي نحرك النيميروات لداخل لي كارو هادو دو كارو هادوك راهم يتبدلوا. صافي دير الاكس ايكغيك تبدل مانييرمون بلا سوري معليش. انا نكليكي وين حبيت باغ اكزومبل لهنا ابري هكذا. دونك راني رسمت لو بروميي بوين تاع لا لين تاعي. لو دوزيام بوين كيف مي تبدل لافيشاج هنا. دونك قال لي سبيسيفي لو بوين سويفون. داكور صافي دير النقطه دوزيام. دونك انا هنايا بصح ما عطانيش اكس ايكغيك. واش عطاني؟ عطاني هدايا سي لا ديستونس وهذا سي الزاويه. داكور دونك صافي دير نعطيلو لا لونغور تاع هاد لا لين تاعي ونعطيلو الزاويه تاعها. بون كي نحركها تشوف بلي تبدل مانييرمون. بون انا 166 هذيك مكتوب 166 باغ اكزومبل نكتب له انا 120. ونروح نعمر دوزيام بارامتر. هاد دوزيام بارامتر تاعي هذا اللي هو قلنا لونغل. دونك هذاك فنعمرو نكليكي طابيلاسيون. طابيلاسيون في الكلافيي تاعي طابيلاسيون جايه دو فلاش. في الكلافيي تلقاوها جايه دو فلاش، وحده رايحه هكذا والأوتر جايه هكذا. دونك هذه طابيلاسيون تلقاوها في الكلافيي. بون نكليكي طابيلاسيون تشوف بلي راهو فيكسا هادية تشوف بلي فيرياها مي هادية راهي ليبر. هاد لونغل راهي ليبر. دونك انا كي نحرك هكذاك تشوف بلي 120 هذيك ما تبدلش كامل لونغل اي تبدل مانييرمون. دونك انا هنا نكتبها باغ اكزومبل 22. اوكي نعاود بور تيرميني لا كوموند هادية واش ندير اونطري ولا ندير ايشاب. تشوف بلي كي سيليكسيوني هاد ليليمون قلنا باش سيليكسيوني سوا كليكي فوقو سوا نسيليكسيوني بالفار سوا نسيليكسيوني بالبلو. داكور ما كي نكليكي فوقو يخرجوا لنا هاد ثلاثه مربعات هادو صغار. هادو سي لي بواني اسمهم لي بواني. كي نحط لا سوري فيهم ما نكليكيش نتوشي نحط لا سوري برك هكذا يعطيني ديتاي. راك تشوف بلي كتب لي 120 اي 22. نزومي شويه هادي 120 اي 22 هايليك وهايليك. دوك انا راح نخدم ليليمون دوزيام اللي هو بولي لاين اللي قدامه. كيف شنو يقول لي؟ سبيسيفي لو بروميي بوين. بون رومارك قبل ما نبداو نعطيكم رومارك. جامي تقرا هنا جامي تقرا هنا. تشوف بلي هادو ما عطاني سبيسيفي لو بروميي بوين ديبار. قرا دائما هنا. ابري في لي سيونس الجايين ان شاء الله نفهمكم علاش. بون هنا كيف شاو يدوموندي لي دوموندي اكس ويدوموندي هنا ايكغيك. دونك انا اكس
إيكغيك ما يهمنيش نقدر نعطيها لو بلاسيوري مانييلمون ولا نكتب هكذا، نقدر نقول له 0 0 باغ اكزومبل، صافي دير راح يبدا من البوان هذا اونطري، تشوف بلي اكروشا في البوان هذا. بون كيف يقول لي سبيسيفي لو بوان سويفون. بون جامي تقرا هنا، مادام راك جديد مازال ما تقراش هاد ديتاي جديد، ديما تحبس هنا في لو كا تاعنا يقول لي كيف اعطيني لا ديستونس واعطيني لونغل تاعي، صافي دير هذه لا ديستونس وهذه سي الزاويه. بون لا ديستونس كيف نديرها كيما هذيك 100 اي كليكي طابيلاسيون كيما قلنا لي دو فلاش هذوك، 25 هذيك نكتب 22 زاويه تاع 22. هاك اونطري شوف بلي عندي بولي لاين وعندي لين. دونك نعاودو رابيدمون لين كليكي يدوموندي لك النقطه الاولى سبيسيفي لو بروميي بوين، كليكي بعد يقول لك النقطه الثانيه كيف كليكي، تحب تكمل تكليكي مانيوالمون ترسم واش تحب. هاي اوكي كيف بولي لاين هنايا هايدي داكوغ. بون هذا لين هذا بولي لاين، سي كوا لا ديفيرونس اونتر لين اي بولي لاين؟ كي نسيليكسيوني لو بولي لاين شو نتوشيه في نابورت كال اندروا، تشوف بلي تسيليكسيونا كومبليتمون. كي نسيليكسيوني لا لين تسيليكسيونا هاد القطعه برك هاد السيغمون، كي تشوف بلي لازم كل واحد تسيليكسيونيه وحده. كي تحب تسوبريمي باغ اكزومبل هادية فاسيلمون هيدا، مي هنا نو كي تسيليكسيوني هيدا تسوبريميها كومبليتمون. دونك هادي لا ديفيرونس الاولانيه اونتر لي لين اي لي بولي لاين. لا دوزيام سي كو كي نسيليكسيوني هذا لين وهذا بولي لاين، تشوف بلي هاد لي بوانيي هاد المقاطي جايين كامل سو فورم دان كاري مربع هاملي، مي في البولي لاين نو هادو كاري بصح هنايا في الوسط جاي تيري كوم سي تيري. كي تسيليكسيوني نابورت كال اليمون كي تشوف هاد العفسه تعرف بلي هذا سي تان بولي لاين وهذا لين. ابري كاين واحد لي ديفيرونس واحد اخرين نشوفوهم مع الوقت ان شاء الله كي نبداو نرسمو بهم. بون هذا لين بولي لاين كملناهم، نروحو اللي قدامهم سي سيركل. بون كي تلقاو كوموند كيما هذه وتحتها فلاش كيما هاد لي دو ما فيهمش فلاش تحت، صافي دير تقدر ترسم سيركل بعده طرق هامليك. دونك هنا كيما لك هذا نعطيلو لو سونتر، صافي دير النقطه تاع السونتر تاعو نجي اكس ايكغيك تاعها ونعطيلو لو ريون القطر تاعها. هنا نخدم كيف لو سونتر مي ديامتر، وهنا 2 بوين هنا 3 بوين اكسيتيرا. دونك انا نخدمها بهاد الاولانيه. واش قال لي سبيسيفي لو سونتر دو سيركل، دونك انا نقول له لو سونتر صافي دير نعطيلو اكس ايكغيك. دونك هاد لي دو كارو اللي يبانو هنا سي اكس ايكغيك تاع السونتر تاعي. انا ما يهمنيش نكليكي هنا ابيبري ونحرك، من بعد غير نكليكي واش يقول لي تبدل لا كوموند هنا سبيسيفي لو ريون دو سيركل، صافي دير عطيني ريون ديالك. هنا نكتب ديريكتومون كيف 100 باغ اكزومبل. بون بور كونفيرمي اسك درت لو ريون صح ولا لا واش دير سيليكسيوني هاد ليليمون، قلنا بكليك ولا سيليكسيون غوش توشي ليليمون برك ولا سيليكسيون بلو سيليكسيوني كامل ليليمون. هيا يخرجوا لك لي بواني هادو تاع ليكستريميتي، تحط لاسيوري يكتب لك لو ريون. في البولي لاين كيف سيليكسيوني تحط في البواني هذا ولا هذا يعطيك لا ديستونس. في لو كا تاع لين يعطيك لا ديستونس اي لونغل، هاي يعطيك طول وزاويه. نروحو كيف نخدمو لي زارك. لي زارك كيف عندي بليزيور اوبسيون، سا ديبون دي دوني يكون عندي كي نحب نرسم لي زارك تاعي. دونك هنايا عندك كيما هنا ديبار سونتر فا، هنا ديبار سونتر اونغل اكسيتيرا. دونك كي تخلي لاسوري هكذا يفتح لك واحد لا فينيتر. دونك كيما هنا باغ اكزومبل نديرو زعما سونتر ديبار فا، كي نحط لاسوري نخليها بلا ما نبوجيها فيخرج لك في الهلب يخرج لك لا ميثود دو ديسان تاع. تشوف هنا يوري لك كيفاش وهنا يكتب لك واش دير. دونك هادي كوم سي تعاونك باش تخدم رابيدمون. دونك هنا سونتر اي لي دو ديبار اي فان، سونتر ديبار فان. نروح ارك. بون انا ندير تاع 3 بوين باغ اكزومبل، 3 بوين صافي دير
اعطيله لو بوان الاولاني سبيسيفي لو بوان دو ديبار دو لارك هاوليك بعد اش يقول لك سبيسيفي لو سكوند بوان دو لارك صافي دير دوزيام بوان بعد اش يقول لك سبيسيفي ليكستريميتي دو لارك صافي دير تروازيام بوان هاوليك دونك هكذا كي نسيليكسيونيه يعطيني لي 3 بوان تاعي ويعطيني لو سونتر تاع لارك تاعي هاوليك لو ريون تاعو بلونغل اكسيتيرا ريكتانجل دونك في هاد لا فلاش صافي دير فيه بليزيور كوموند كاين ريكتانجل كاين بوليغون ريكتانجل سي 4 سيغمون صافي دير 4 ضلع هنا واش قال لي سبيسيفي لو بروميير كوا بون هنا كان يقول لي سي با سبيسيفي لو بروميير بوين سي كوا صافي دير كوتي دونك عندنا نرسمو دو كوتي صافي دير نكليكي هنا ونكليكي الفوق هنايا كيف تعطيلو اكس ايكغيك تاعك تشوف بلي هنا تعطيلو اكس ايكغيك دونك كليكي لا دوزيام كيف تعطيلو اكس ايكغيك بصح بارابور لهاد لو بوان هنا ماشي بارابور روبير تاعنا الكبير هذا دونك كليكي هنا باش نرسمو لي ريكتونغل بلي ديمونسيون اللي نحبو حنايا كيف يقول لك سبيسيفي لو بروميير كوا تقول له هاوليك وتقول له دوزيام سي يقول لك سبيسيفي ان اوتر كوا سبيسيفي ان اوتر كوا هاوليك دونك ان اوتر كوا صافا دير تعطيلو لي اكس ايكغيك بصح اكس ايكغيك بارابور واش من البوان بارابور لهاد لو بوان ماشي بارابور لهادية سي لهادية داكور اي هاد لي دو كاري باردون هاد لي دو كاري هذا سي هذا وهذا دوزيام سي هذا صافي دير هذا سي لا لونغور وهذا سي لا هوتور تاعو داكور دونك انا باغ اكزومبل نقول له 10 صافي دير هادي الثانية وهنا نقول له 5 هاوليك دونك صغير بزاف زوم ديروه بلا رولات تاع لا سوري كي نسيليكسيونيه نحط في لي بواني تاعي نخدم بالكوتي هذا دائما باسكو تخرج لي واحد الميساج ما يغلقليش برك راك تشوف 10 5 سي بون بوليغون كي نروح ليها هايليك بوليغون نفتح واش يقول لي اونطري لو نومبر دو كوتي بون هنايا كون دير 4 صافي دير نصوب ريكتونغل انا حبيت نرسم زعما 6 اونطري يقول لي سبيسيفي لو سونتر دو بوليغون لو بوليغون كيما قرينا حنا ديجا قرينا السيام نعرفوا بلي عنده سواء عنده سيركل تجي لداخله ولا سيركل تجي على برا تاعو صافي دير يكون هو داخل سيركل ولا يكون السيركل اللي داخله دونك هنا يقولوها لو سونتر هنا صافي دير كيف اكس يكغيك نقولوا هذا هنا يقول لي اسك راهو داخل سيركل ولا جاي برا تاع السيركل انا خير الاولانيه باغ اكزومبل بور لانستون تاع المونفيزو هنا واش راهو يدوموندي لي سبيسيفي لو ريون دو سيركل بون كي نديرو هنا لو ريون دو سيركل راك تشوف لو ريون كي ندير انايا هنا راك تشوف بلي بارابور لهادية دونك لو ريون سي من هاد لو بوان حتى لهاد لو بوان دونك حتى وين تلاقاو دو لينز لو سومي هذا داكوغ بون انا نقولو 100 او سي اونطري شوف بلي عطاني 100 بارابور لهاد لو بوان دونك 100 منا لهنا يعطيني 100 ومنا لهنا يعطيني 100 حتى لو سومي كي ندير لا دوزيام اللي تقول لي اونطري لو نومبر دو كوتي نقولو 6 او سي يقول لي سبيسيفي لو سونتر نقولو هذا هو يقول لي انسكري dans un cercle ou la circonscrit hauteur d'un cercle نقول له دوزيام كيف يقول لي سبيسيفي لو ريون راك تشوف بلي صح هنا في لو كا هذا لو ريون بارابور لو ميليو تاع السيغمون تاعي داكوغ كي تشوف هنايا بارابور لهاد لو بوين دونك منا لهنا ماشي منا لهنا داكوغ دونك انا نعطيلو 100 او سي نشوف كيف جا دونك هذا جا كبير كي نجي نرسم سيركل نجي نرسم سيركل هاوليك شوف كي ندير حتى لهنا حتى للميليو تاع لا لين تاعي رابيدمون هاوليك شوف بلي 100 كون نرسم سيركل 100 منا بارابور اسمو تجي 100 هنا دونك هادي كبيرة على هادي داكوغ
بون هذا إليبس كيف سونتر، واش يقول لك هنا سبيسيفي لو سونتر دو ليليبس كيف اكس يكراك. من بعد واش يقول لك سبيسيفي ليكستريميتي دو لاكس. بون ليليبس واش عنده دو 3 بارامتر يترسم بهم. صافي دير عندك مكتوب لي هنا داخل الديسان هنا عندك هذه، عندك هذه سي لو سونتر، هذا سي لاكس 1 وهذا سي لاكس 2. دونك هذا لاكس الاول هاوليك وهذا لاكس دوزيام. داكوغ. دونك هاي دوموندينا هادي دوموندينا زوج دوموندينا 3 بارامتر. دونك هنا واش قال لي نبقاو نعاودوها هاوليك تكليك عليه واش يقول لك سبيسيفي لو سونتر دو ليليكس. نقولو هاوليك ومن بعد واش يقول لي دوزيام سبيسيفي ليكستريميتي دو لاكس. ليكستريميتي سما قلنا اكس كوم سي ان ريون، القطر تاعو الاولاني الكبير ولا الصغير. كليكي هنا باغ اكزومبل، نكليكي هنا باغ اكزومبل، من بعد يقول لي عطيني سبيسيفي لو لا ديستونس افيك لوطر اكس. صافي دير دوزيام اكس هاوليك نقولو هذا هو. دونك سينون نكتب نقدر نحرك بلاصوري ولا نكتب كيما هنا نقدر نديرو سيكونت صغيره شويه هاوليك. كي سيليكسيوني تشوف هاوليك سيكونت الاولانيه درتها بلاصوري ديريكت. بون هذا واش عندنا في هذه الحلقه. الخطره الجايه ان شاء الله نشوفوا كومون فار دي موديفيكاسيون لهاد لو ديسان تاعنا. اذا عندكم دي كاستيون ولا دي بروبوزيسيون تقدروا ديروهم في لي كومونتير في اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.